عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. كلكم كي بقيتوا من هاد الخلعه، الله يلطف بينا والله ينزل لنا الستر من عنده. في غير هاد الهزه اللي هي خفيفه شنو دارت فينا حنايا صحاب المدينه، ما بالك صحاب الجبل مساكن. طلبوا من الله الله يرحم اللي مات والله يشافي اللي مريض والله يكون في عونهم والله يدير لهم تاويل ديال الخير والله يكتب علينا وعليكم مكاتب الخير. بسم الله على بركة الله. اليوم انا غنشارك معكم مع قرب العيد، نشارك معكم واحد الحلوى اللي هي صراحه ملي كناخذوها من الباسيسري يعني كلشي كتلقايه كياكلها، اللي كتكون هي عاديه بلا مرشم بلا والو، ولكن اللي كتكون لذيذه بزاف. هي حلوى ديال لي ديامون ولا صابلي ديامون، كل واحد كيفاش كيقول ليها، اللي هي اصلا الاساس ديالها كتخدم بالزبده سبيسيال. واللي ما عندوش المقدور باش غادي يخدم بزبده سبيسيال يعني يدير هذيك الزبده ديال البواطه. المهم انا عطيتكم واحد المقادير اللي هي قليله باش تزعموا تجربوها. يعني بديت معكم انايا غير ب 200 غرام ديال هاد الزبده، انا ماشي اشهار انما غير هاد الزبده هذه كتعجبني، فيها 200 غرام. خديت هاد الزبده هذه. نتوما جربوا علاش عطيتكم هاد المقادير قليله باش تزعموا تجربوا هاد الزبده هذه بالمذاق ديالها كيفاش غادي تجيكم. وعاد اللي بغى يعاود يجربها بالزبده ديال البواطه كيديرها. طريقه ومقادير كما العاده. الزبده تكون في درجه حراره المطبخ. ندير واحد القبيصه ديال الملح، جهزات شويه. هنا بالنسبه ل 200 غرام ديال الزبده فيها 50 غرام ديال السكر كلاصي، وفيها 25 غرام ديال السنيده. وصاشي ديال الفانيل، اي فاني عندكم نتوما يا سائل ولا هذا كديروه. خلط المقادير كامله. واحد المعلقه كبيره ديال الزيت. الا بغيتو نتوما تضوبلوا المقادير كتضوبلوهم، انا بغيتكم غير باش تزعموا وتخدموا هاد الحلوى هذه وتشوفوا شحال كتجي لذيذه. غادي نحاول نخلط هاد الزبده هذه مع هاد السكر والسنيده حتى كتولي على شكل بوماد ورجع معكم. صافي هي دابا ملي خلطتها كامله غادي نبدا نزيد الدقيق عندي 300 غرام، وكنشوف عيني ميزاني على حساب الدقيق. يعني هنا حيدت الليقه باش نخدم على خاطري مع الطحين. يعني كتحاولوا تخدموا هذيك الزبده مزيان مع هذيك المكونات حتى كيولي هذاك الزبده كتولي اللون ديالها ابيض ما كتبقاش صفراء. وانتم جربوا هاد الطريقه اللي قلت لكم وشوفوا هاد الحلوى هذه المذاق ديالها واش يستاهل زبده سبيسيال ولا لا. انا عطيتكم اللي ما قادرش دير هاد اللي ما قدرتش على هذا سميتو الثمن ديالها شويه غالي وبغات تصايب كميه كثيره، صافي كدير هذيك الزبده ديال البواطه. نحاولوا ديما الدقيق يكون مغربل وما نديروش مره واحده. وغير نجمعوه بهذه الطريقه هذه. كمل هاد شويه اللي بقى وغادي نشوف. هني 300 غرام قد كتجيكم في هاد المقادير اللي عطيتكم. نحاولوا ندخلوا الكميه كامله بلا ما ندلكو، غير نلموه.
تبان لكم خفيفه ما تخافوش منها، راه حيت الحراره ما تنساوش بلا الحراره ديال اليد راه شويه حتى هي كتطلق هذيك الزبده. ما هي ملي كتشوفوا فيها ما بقاتش كتلصق في يديكم يعني صافي بهذه الطريقه، ها هي خفيفه وفي نفس الوقت راه ما كتلصقش في اليد. هنا عندي شويه ديال اللوز، نتوما تقدروا ديروا تحكوا الشكلاط، ديروا الكركاع، ديروا البيستاش اللي عندكم كديروه. صافي نحاولوا ندخلوا هذيك الكميه اللي كاينه، والقياس اللي بغيتو نتوما بالنسبه لهاد اللوز ولا هاد المكسرات هادو، القياس اللي عندكم نتوما كديروه. باش يشد لينا في الحلوه كامله نحاولوا بهذه الطريقه. صافي غادي نقسمها على جوج. نتوما كتحكموا في الشكل ديال العرض ديال الحلوه. انا غناخذ واحد الفيلم اليمونطير وغادي نديرها فيه، عاد غادي نسرحها مزيان يعني بطريقه باش تجيكم سهله، حيت هي راه كتعرفوها كتكون شويه طريه. صافي هنا خديت الفيلم اليمونطير غادي نلويها بهذه الطريقه هذه وغادي نزير. هذه غادي تحكم ليا في هذاك الرولو. بهذه الطريقه هذه بحال غادي نصوبو كاشير ولا مرتدله. صافي بغيتو ديروهم نتوما صغار، نتوما اللي كتحكموا في هذا العرض هذا. بغيتو ديروهم صغار كتخليوه هكا شويه طويل، بغيتو ديروا عراض كتبقاو بحال ما هكا كتجمعوا بهذه الطريقه هذه. ها هي دابا ملي جبتها من الثلاجه يعني شوفوا الشكل ديالها، يعني كتكون قاصحه، يعني راها قاصحه كتحكموا فيها. هنا خديت سنيده، يعني سنيده عاديه، كندوزو هذا الرولو هذا في هذه السنيده مزيان حتى كيلصق عليها، يلصق على السنيده هي باش كتعطينا ديك القرمشه ديال الجناب. هنا سمحوا لي مشى لي المقطع ديال اللي قطعت به، عبرت بالمسطره يعني هذاك البودان عبرت بحال ما هكا بالمسطره ودرت سنتيم وطراسيت عاد قطعت. صافي على هذا الشكل هذا. صافي نتوما كتحكموا في هذا الدور هذا كتقادوه بيديكم بحال ما هكا على هذا الشكل. صافي وكتستفوا في اللاطه. صافي انا غادي نكمل الكميه كامله. صافي الفران انا مشعلاه يعني حتى كيسخن مزيان، وغادي نقص منه العافيه يعني تكون الحراره متوسطه، وغادي ندخلهم للفران يعني حتى كيتحمروا. يتحمروش، ما تخليهمش يتحمروا بزاف، يعني تاخذوا داك اللون ذهبي خفيف. نتوما غتشوفوا معايا الشكل ديالهم كيفاش غادي يكون. صافي وكنخرجهم. ها هو بغيت نوريكم الشكل ديالهم كيفاش كيكونوا في اللاطه، كيكونوا على هذا الشكل هذا، يعني هما ملي غيدخلوا الفران راه غادي ياخذوا الفورمه ديالهم. هذا هو الشكل ديالهم ملي خرجتهم من الفران. يعني شوفوا اللون اللي قلت لكم، ما عرفتش مع الاضاءه بانت لي شويه راها ما بيناش، يعني راه هما ما كيبانوش محمرين مزيان، يكون واحد اللون ذهبي خفيف. هذا هو الشكل ديالهم. يعني شوفوا داك الشكل ديال السنيده اللي ديك الدور ديالو كيفاش ما كيكون.
نحل معاكم باش تشوفوا، يعني شوفوا من الداخل هذاك اللوز، شوفوا من الداخل كيفاش كيكونوا. يعني صراحه راهم جاو زوينين بزاف وكيجيو لذاذ، غير جربوهم ما غتندموش عليهم. ونتمنى تجربوهم بهذيك الزبده يعني سبيسيال. كما عطيتكم هاد المقادير اللي هي قليله، راه خرجت تبارك الله 46 حبه. جربوها بهذيك الزبده سبيسيال. وعاد ديك الساعه اللي بغى يدير كميه كثيره وما كانش مقدور باش غادي يشري هذيك الزبده اللي سبيسيال، يدير الزبده ديال البواطه. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، ونقول لكم السلام عليكم والله يعاونكم، وعيد مبارك سعيد.